الصغير. في تاريخ تونس. في تاريخ تونس برشا، mais انا اللي كنت اللي نحسه عمل carrière وعمل برشا حاجات باهيه جبار برك. شكون تعتبر اللاعب في بطولتنا قادر ينجح في اوروبا؟ اللي عشت معهم انا شفتهم ويلزم يخرجوا، اما كانوا يقعدوا ما عادش نجم. اليوم ثلاثة جوارات. بن رمضان، مرتضى بن وناس، وثم بن محمود نتاع l'Étoile. حاج محمود. حاج محمود سامح. اما راهو يفوت عمر معين يلزم يخرج توا. يفوت عمر معين ما عادش ينجم. شكون تعتبر اكثر لاعب خدام؟ كريم العواضي. اكثر لاعب كركار. برشا كركار. سمي لي واحد. سام سلف. به شكون اقوى pivot في تونس توا؟ توا انا مش pivot، يمكن relayeur، معناها pivot تحكي six ولا relayeur، خاطر الوسط تبدل. six. يمكن ثم واحد احنا نقولوهم بيفوات. مش pivot خاطر تبدلت. اي نعرف، مش كيما six كيما huit. ثم واحد اللي ما خداش في تونس قدره برشا اللي هو سميح. اليوم احسن pivot سميح. باهي، وين وصلت انا؟ ضيعت الحساب. باهي، شكون تعطي اقرب لاعب ليك؟ ثم برشا الحقيقه، ثم بلال عيفي، ثم خالد السويسي، ثم مير الحناشي، علاء المرزوق، برشا برشا. سميتهم الكل. والله برشا، عندي برشا اصحاب اللي تحبهم ويحبوني. احسن مدرب تونسي. زي به انا انت كيما تعرف قلت لك تنيت عند برشا، mais يبقى نبيل معلول. احسن مدرب دربت عنده انت؟ دربت عنده. نبيل معلول. تونسي ولا حتى اجنبي مثال؟ لا تونسي نبيل، اجنبي فما برشا زاد اجنبي، فما لومار ثم خورخي كوستا. مدرب عنده فضل عليك؟ ما عرفش فضل عندي انا، ما نمنش به، كان ثم فضل وربي وسقيك. اول salaire خذيتها قداش؟ في مقرين. قداش؟ 50، وقت كنا نعمل compte بال pointes 50 دينار كانوا عطاونا. عنده فضل كبير. اخر salaire خذيتها؟ تو نقول لك. ماتش قعد في بالك ما تنساش. تروح تونس والكونغو، كونغو هذاك qualification coupe du monde. هدف ما تنساش. ما ننساش نيما. يقعد في بالك معناها ديما يتفكروا معناها كي تجيب شنو جيب عينيك. لا ما يجيش شيء، اما ثم بونتو باهي اللي هو كنت معناها رياضي صفاقسي contre équipe من الجزائر. Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. نتفكر البونتو، احلى بونتو هذاك سجلته؟ لا فما presque من احلى. اعطيني احلى بونتو مزيان بونتو. هذاك مزيان، فما زاد contre الترجي، فما زاد السنة نتاع ابها contre شكون؟ contre الفايحة هذول بالراس زاد حلو برشا. انا الحمد لله marqué الحقيقة. هدف تمنيت لو كان انت كنت سجلته. والله ما عندي سلام حكيت. فماش. والله ما عندي، معناها انا ديما في مخي اعطينا نرفع ما عندناش marqué. اقرب جمعية ليك؟ كلهم قراب الحقيقة، ديما نقول لك عندي محبة خاصة لا اللي هي الملعب التونسي. حاجة فيك ما تعجبكش؟ فما شيء. كامل. مش كامل، لا مانيش ماك العباد اللي يقولوا نحن الحمد لله لاباس. احسن لاعب في العالم؟ عندي انا زوز، زيدان ورونالدينو. احسن مدرب في العالم؟ لا محمد رسول الله اللي شاد تو ليفربول. كلوب. كلوب. احسن لاعب تو؟ توا ميسي. انت جاي خممت قلت شنو يسالني؟ يا خممت برشا. كان تابي le quiz. Le quiz.